بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذا أخونا بعث لنا فيديو عنده مشكلة في محرك المرسيدس، نسمع منه السؤال وإن شاء الله نحاول نعطوه الجواب. سلام عمي المختار، كيف حالك؟ لاباس عليك؟ بخير؟ امورك هانيه؟ الله يجازيك بخير. صيفط لك هذا الفيديو هذا على حساب واحد المشكل عندي في السياره الصباح. لما نجي نوضها نسمع التقربيع بزاف، تبدا تقربع كما شتي في الفيديو، ولما تسخن شويه يبدا دوك التقرقيب كينقص، يعني ما يبقاش بزاف كما شتي في الفيديو. في الاول كان التقرقيب بزاف، وفي التالي ديال الفيديو ما بقاش تقرقيب. كاين اللي قال لي هنايا في لي ميكانيك ديالنا هنايا، قال لي بدل لي زانجيكتور. بدلت لي زانجيكتور بربعه، حيدتهم وبدلتهم جدادين ماركه مزيانه بوش، ولكن مازال صار عندي داك المشكل. مع العلم ان هذا المشكل هذا يعني ماشي بزاف باش بان عندي. نتمنى تجاوبنا عمي المختار، والله يجازيك بخير على النصائح اللي كتعطينا وكتعطي للناس، وكنشكروك من هذا المنبر هذا بزاف من المغرب. ونتمنى تجاوبنا على هذا المشكل، لان حيرني هنا. شي يقول لي البوسوار، شي يقول لي زانجيكتور، كل واحد يقول لي شومبر ديال لادميسيون، كل واحد شرا يقول لي هنا. ونتمنى تجاوبنا على السؤال ديالنا. شكرا بزاف. واحد الحاجه نسيت ما قلتها لكش، اني كنت هذا السياره يعني عاد شريتها دابا واحد 5 شهور. يعني مولاها كان قال لي فاش سولت مولاها، حيت انا درت لها الفيدونج مؤخرا، درت لها الزيت خفيفه 10 دبل في 40، ومولاها منين سولتو قال لي كان يدير لها هو 15 دبل في 40. ومع العلم ان السياره ما تنقص الزيت، هادشي اللي كاين. ونوع السياره مرسيدس 190 موتور 4 سيلندر نورمال. تو بعد ما سمعنا منه السؤال نحاول إن شاء الله نعطوه الجواب حسب ما يعني تكهناتي، حسب ما نعرف. كون الصوت هذايا هو موجود في أغلبية سيارات المرسيدس، في أغلبية محركات الديزل المرسيدس، لكن مش بالطريقة هذه، بالقوة هذه أو بالدرجة بتاع الصوت العالية هذه. هو موجود الصوت هذايا عنده عدة أسباب. عنده السبب الأول هو والأقرب للواقع، هو إن ممكن يكون عنده كلاس مخروط، مش سلندر أو تستاتا مخروطة. هذه حاجة. حاجة تانية طبعا الزنجكتير هو يقول بدلهم. والزنجكتير عندهم شامبر نتاعهم اللي يضخوا الديزل في وسط الشامبر، عندهم شامبر هذيك ساعات تبدا كيف محفرة. وعندهم اللافونس والريتار في المضخه في الترومبه، عندنا لافونس والريتار في الترومبه. هذوما 3 حاجات اللي من 4 حاجات اللي يجب يعملوهم. يراجع نفسه اذا كان الكلاس ممسوح او مخروط، هذا اكيد ما عندوش حتى حل فيه، انما تغيير الكلاس. لان الصوت هذايا الاغلبيه يحدث بعد ما يعمل حاجه في المحرك، يعني بقى يمسحوا الكلاس او يعملوا حاجه يظل الصوت هذا موجود. هذا اغلب شيء انه هو الكلاس ممسوح كما قلت لكم. ثاني شيء الشامبر نتاع الانجكتير. ثالث شيء اللي هو الانجكتير، الانجكتيرات غيرتهم،
رابع شيء هو لافونس وريتار في الترومبة، يعني 0 ديجري، خاطر فيها هما كل زيرو يمشوا بالزيرو، هما 0 10 0 15 0 25 ديجري في الترومبة. هذا كان زادنا كيف نجم يعمل الصوت هذايا اللي باش يعدلوا به الدخان. هذه حسب معلوماتي، ان شاء الله تنفعكم حاجه كميكا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.